احتضن المعهد الوطني للأبحاث الغابية يوم الثلاثاء 22 من ديسمبر ورشة عمل حول المشاتل الغابية، وهذا بحضور المدير العام للمعهد الوطني للأبحاث الغابية، رئيس المدير العام للمؤسسة الجزائرية للهندسة الريفية، خبراء من المعهد، إطارات من المديرية العامة للغابات، إضافة إلى مختلف الفاعلين في القطاع. تهدف الورشة إلى تحديد المعارف والتقنيات التي تسمح بعصرنة المشاتل الغابية من خلال ترتيب وتصنيف البذور حسب الحاجة واستخدامها في المكان المناسب، وهذا للحصول على شتلات ذات نوعية جيدة. L'objectif de cet atelier sur les pépinières forestières est de voir quelles sont les nouvelles techniques permettant d'obtenir des plants forestiers de qualité. Comme vous le savez, l'Algérie a un taux de boisement relativement faible, mais elle a des programmes importants de reboisement, notamment dans la poursuite du barrage vert et toutes les autres reboisements dans les zones périurbaines de nos villes pour protéger les bassins versants des barrages et aussi pour lutter contre la désertification. Pour faire ce travail, il est nécessaire d'avoir d'abord des plants de qualité. Or, nous avons constaté au niveau des pépinières que l'élevage des plants est toujours un peu traditionnel et il faut passer à autre chose. Donc l'objectif principal, c'est de montrer que pour obtenir des plants de qualité, d'autres techniques sont nécessaires, que la recherche forestière, en collaboration avec la Direction générale des forêts, a expérimenté. Ce sont des techniques qui existent ailleurs dans le bassin méditerranéen et qui ont donné de bons résultats. وتم خلال الورشة التوقيع على اتفاقية تعاون بين المعهد الوطني للأبحاث الغابية ومؤسسة دايما لصناعة الزيوت النباتية ببتنة. تهدف الاتفاقية إلى خلق مشتلة مخصصة لزراعة نبات الفستق، إضافة إلى إنشاء حديقة من خشب شجر الفستق، وكذا دعم التكوين في هذا المجال من خلال توفير كل الخبرات اللازمة لتطوير هذه الثقافة. الاتفاقية اللي كما قلنا احنا مضيناها بيننا وبين اليانرف من أجل يعني كما قلنا احنا تطوير هذا الزراعة، لأنه الزراعة هذه يعني تتطلب الكثير من العناية، لأنه ما يخفاش عليكم أنه لو روندومون باش تدخل أي شجرة في تاع البيستا يعني مرحلة الإنتاج بعد 6 سنوات ولا 7 سنوات، وبالتالي يعني من الضرورة أنه نفكروا كيفاش ننشئوا يعني pour créer une pépinière spécialisée pour le pistachier. وفي المرحلة الأولى يعني كما نقولوا إحنا بيننا وبين اليانراف يعني انطلاقا من شهر جانفي الجاي إن شاء الله، يعني à partir du 10 janvier donc نحاولوا نكريو كون أبل لو بارك أبوا، لأنه لو بارك أبوا هذا راح يغنينا على يعني عن المشاكل بزاف نتاع لامبلونطاسيون تاع لي زاربر. حنا راح نخلقوا انطلاقا من لو بارك ابوا راح نخلقوا يعني كيما نقولوا حنا لي ديفيرونت فارييتي نتاع لو بيستاشي اللي ممكن تكون في لا ريجيون سيرتو لا ولايه دو باتنا خنشله ومن الباقي حتى لا ولايه دو جلفه. وفي ذات السياق عرضت مداخلات تناولت موضوع اختيار أصناف البذور الملائمة للتشجير مع ضمان الحماية والإنتاج، وكذا العلاقة بين التشجير والمشاتل. كما ناقش المشاركون خلال الورشة موضوع المشاتل الغابية من خلال التطرق إلى المواضيع التالية: دراسة الجوانب التقنية في إنتاج الشتلات، وكذا سعر الشتلات، إضافة إلى مراقبة الإنتاج من حيث التنظيم والتسويق. وعلى هامش أشغال الورشة نظمت زيارة ميدانية إلى مقر الغابة، تم خلالها الاطلاع على مخبر حفظ وتخزين البذور، والذي يحوي أصناف عديدة من البذور، منها الصنوبر الحلبي، الصنوبر البحري، الخروب، إضافة إلى أصناف أخرى. كما تم التعرف على المشتلة التجريبية والتي بها أنواع كثيرة من الشتلات، حيث تم إدخال بعض التقنيات الجديدة والتي ساعدت على إنتاج شتلات ذات جودة عالية. بالإضافة إلى ذلك تم الاستماع إلى شرح مفصل حول كيفية استخدام آلة توزيع التراب في الحاويات والمستعملة في غرس الشتلات. Donc en aval, en amont plutôt, un mélangeur, donc une trémie avec mélangeur. Ensuite, un papier roulant qui ramène le substrat et qui le reverse à ce niveau pour le remplissage
Ensuite, ici, on est en présence d'une table vibrante, c'est-à-dire c'est pour un petit peu tasser le substrat et procéder ensuite à la plantation, quitte à le ramener et recouvrir le,